السلام عليكم اخواني اخواتي، معكم المعلم زهير. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي ندير لكم واحد يعني طريقة ديال فراشة. غنخدمو فراشة منفوخة يعني ومع وبالتنبات، وهذه هدية ديالي للبنيتات الصغيرات، يعني تصوبوها لهم ان شاء الله في هذا العيد في الحويجات ديالهم وتفرحوهم ان شاء الله. غنبداو معكم، يعني كنحتاجو حجيرات يعني على شكل مستطيلات صغار بحال هاد الشكل اللي كتشوفوا. كنحتاجو لوزة، حجيرة صغيرة. كنحتاجو يعني جوج خيوط دي زيستراس يكونوا نفس العبار. كنحتاجو لوزة اخرى يعني تكون كبيرة شوية، تكون مناسبة كلشي هادشي يكون مناسب للون ديال الثوب اللي غتخدموا عليه. خلاص هادو يعني بالكابل ديال السقلي، راكم ديجا عرفتوا يعني الطريقة في الفيديوهات السابقة، يعني هاد الشكالات ديالهم راكم عرفتوهم. كنحتاجو شوية د اللاواط، كنحتاجو الابرة والخيط يعني عادي. غنبداو دابا على بركة الله. غنحيد هادو على جنب. غنبدا دابا الطريقة ديالي. غناخد اللوزة كبيرة بحال اللي كتشوفوا امامكم. غادي المهم نتوما خلاص يعني بالستيلو راكم غادي تكونوا مطراسين يعني البداية ديال الفراشة بحال هكا. يعني شحال غادي العبار اللي غديروا. انا خلاص راه نصوبها لكم دابا يعني بهاد الحساب اللي وريتكم د الحجر، يعني بهاد الطريقة غادي نصوبها يعني عشوائيا هكا، وغادي نشوف يعني غادي تجي ان شاء الله معكم نطبقها انا وياكم. بسم الله على بركة الله. غادي ندير بحال هكا يعني الابرة والخيط. غادي ندير اللوزة بحال كتلاحظوا. غادي نمشي دابا كنثبتها من الجناب ديالها بهاد الطريقة اللي كتلاحظوا. كانوا الناس كيطلبوني بزاف على الفراشات، الاشكال ديالها ديال التنبات. انا اغتنمت الفرصة ان شاء الله هاد اليوم غادي ندير لكم هاد الطريقة يعني بالشرح ديالها في فيديو. هكا يعني كنثبتو هاد اللوزة مزيان، كنثبتوها مزيان بغراس بحال هكا. كنبداو دابا شنو كنديرو، كنبداو في هاد الحجيرات المستطيلين كنستفوهم بهاد الشكل. يعني لاحظوا معايا مزيان الطريقة، طريقة سهلة وبسيطة، متحتاجش يعني رشمة ولا يعني كلكم تطبقوها. الطريقة اللي درت انا سهلة وبسيطة، كتمشيو يعني مع الخط المستقيم. كديروا هاد الحجيرات كتنبتوهم يعني بهاد الطريقة اللي وريتكم هكا. دابا يعني شديت الحجرة يعني مربعة ديال النقط ديالها. غنكمل بالحجرة الثانية. يعني كنخدمو العمود الفقري ديال الفراشة، يعني الجسد ديالها هو الاول باش كي نعرفو يعني نحطو الاجنحة ديالها. فكرة يعني زوينة وتفرح البنيتات الصغار، يعني شكل زوين كيجي شي حاجة روعة.
من ابتكارات المعلم زهير. وهدية ديال العيد ليكم لبنيتاتكم، الله يخليهم ليكم. هانتوما دابا بحال هانتوما بديت بلوزة يعني على شكل مقلوب، بديت بجوج حجيرات، غنكمل بالحجرة الثالثة. الحجرات راهما مستفين راسهم كيمشيو في نفس العبار، كلشي باين. بالنسبه للمبتدئات في التنبات مكيعرفوش ينبتوا، يعني ما بغيتش ندير لكم داك الطرق ديال الموزونه والاشكال ديال تنبات الموزونه اللي صعيبه. اختاريت لكم يعني اسهل طريقه يمكن لكم تخدموها في بيوتكم يعني وبسهوله وببساطه. هانتوما دابا انا خدمت الكسده ديال الفراشه، دابا غادي نجي للراس ديالها، يعني هذا هو الراس ديال هذا الخضيضر. انا ندير دابا هنايا نتوما. يعني حاولت نديرها بمواد بسيطة اللي هما حجيرات ساهلين باينين يعني في التركاب باش ما تستعجلوش معاهم صعوبة. غادي ناخد جوج خطوط اللي قلت لكم ديال لي زيستراس، غنديروهم مدينات. المهم دابا ناخد ستيلو باش يعني باش نشوف الشكل اصلا اللي بغيت ندير بحال هكا مثلا. يعني غادي نشوف غير الاتجاه ديالهم اللي بغيت نحط بحال هكا. دابا مزيانين هكا، غادي نشد هنا غادي ندير غير نقاط ستيلو هكا نتبع باش نحطهم بغراز صافي. هما دابا باين لي هنا فين غنتبع فين نحطهم. كناخد الابره والخيط كنخرجها هنا. دابا غادي نبدا نثبت يعني الودون ديالها. غادي نشد الخيط يعني بين حجره وحجره، غادي ندير يعني الغرزه الاولى صافي يعني باش نثبت الخط ديال لي زيستراس ديال الحجيرات. هانتوما كما كتلاحظوا هكا. دابا غادي نبقى نمشي بين حبه وحبه كندير غراز يعني بحال هكا. ساهلة طريقة بسيطة مخصهاش يعني شي حاجة شي مجهود ولا شي تعب. نديروها دايرة بحال هكا من القنيتة ديالها باش ميجيوش غاديين بخط مستقيم يعطيو داك الشكل ديالها. صافي كنجيو يعني ما قبل الأخيرة كنشدوها حتى هي بغريزة بحال هكا.
غريزة وحدة. هانتوما الشكل ديالها كيجي زويون وبسيط، يعني بدون تعقيد، بدون يعني كلشي ساهل. بالنسبة ليا نبدا عاوتاني نركب يعني هذه الثانية. بالنسبة للبنيتات الصغار كيحماقوا على هاد الشكيلات ديال الفراشات، يعني تصوبها لهم على شلة في حويجاتهم، تفرحوهم بها، ديروا لهم قفيطنات، قميصات، فراشات يعني على شكل الفراشة، يعني لبسها على شكل الفراشة. حدي كنثبتها يعني بالغرزة الأولى والثانية، صافي ما كتبقاش تقلب، يعني كتشد المكان ديالها صافي. يعني كنبدا ديك الساعة كنمشي مع غرزة غرزة على هاد الشكل. الأولاد أحباب الله، يعني بنادم يفرحوهم في هاد العواشر، حتى اللي ما عندوش استطاعة باش يدير لهم شي حاجة يعني اللي هي كثيرة، يدير لهم حويجة هكا يعني بسيطة، ولا يفرحهم تا هما ويلبسوا حويجة زويونة تكون مميزة حتى أقرانهم. يعني كتثبتوها يعني كتمشيو معها حبة حبة بحال هكا. انا ديما كنحاول نسهل عليكم الامور، يعني باش ما حاجه صعيبه يعني ما كاينلاش، متابعين غير السهله. هانتوما دابا انتهينا يعني مصوبين لها. دابا غادي نمشيو للطريقه ديال يعني اجنحه ديال، غناخدو يعني القليل من اللاواط، غير شويه ماشي بزاف. غادي نديروه من تحت، نحاولو نثبتو يعني غير كما شفتم قبل، غير يعني بزيكزاك بالخيط باش ما يخرجش يعني على برا، وباش يعطي غير واحد الشكل شويه يعني بومبي. هي ماشي بالضروره ديروها يعني تجي عاليه غليظه، وميمطون يعني غير يجي الشكل ديالها الشكل ديال فراشة تروضي، تجي يعني شويه بومبي خارجه من الثوب، باش يعني قريبه لشي حاجه في النظره طبيعيه. هانتوما يعني ما كنسرفش، كنحاول ما امكن نخلي العرض ديال الجناح ديالها يبقى عريض. بسيطة. هي الطريقة ديال هاد الجنيحات راني درتها لكم في الفيديوهات السابقة، يعني شكل الوردة بالكابل. اللي ما عرفش الطريقة يرجع لفيديوهات السابقة ديالي ويعرف الطريقة ديالهم كيفاش. هانتوما كنديروهم هكا بحال هكا، شتي كيجيو يعني ما منفوخينش بزاف، كيجيو عاوتاني اون طون شي حاجة زوينة بحال هكا. دابا شنو غندير؟
ورزعنا صافي باش غادي نسالي الخيط. يعني كندوز عليهم، كنمرر عليهم يعني بربعة، يعني كنخدموهم بنفس الطريقة بحال هكا بحال هكا كما كتلاحظوا. نخدم عاوتاني هادي هكا شوية قليل من اللاواط. يعني كنشد غير القنت مع القنت باش نحافظ على اللاواط لداخل، ميبقاش يتسرب ليا. يعني مع فاش نكون نرتق يعني فراحتي وبسهولة، وفي نفس الوقت ما نسرفش. بحال هكا نخليه يعني شاد لا فورم ديالو طبيعية. هانتوما كما كتلاحظوا يعني كيجي الشكل ديالهم بومبي شوية، ومنطو يعني ما كيجيش حاضر. هانتوما يعني غنلصقوهم هنا على هاد الطريقة. هانتوما نفس الطريقة كنديروها هنا. انا غنبدا دابا يعني مع هادو، غادي نلصقهم. غنلصقهم انا يعني بطريقة مباشرة. نتوما وريتكم ديك الطريقة باش تسهل عليكم الموضوع. دابا غنبدا كنلصق. شد من هنا هذا. كندور معاها يعني كنلصقها بغرز مع الثوب بطريقة. حاولوا يعني ديروا غرز رقيقة ما تجيش يعني باينة في وجه الخدمة، مدقوقة. نطون تجي مشبتة يعني الشكل ديالها. نحيدو هادو على جنب حتى نوصلوهم. نخدم انا بطريقتي يعني في السربة، مادام يعني فهمتو الطريقة.
دابا راني صوبت الجناح، غادي نمر الجناح اللي فوق منه، ودابا غادي نرتقو يعني الجناح الثاني كما كتلاحظوا. انا بديت بالتحتاني، دابا غادي ندير الثاني بحال هكا، نثبتو بحال هكا بيدي، غنرتقو الجنب الاول باش يجيو متماسكين من هنا بغراز، وغادي نمر يعني عليه بنفس الطريقة، نرتقو مع الثوب كما كتلاحظوا. طريقة سهلة وبسيطة، متحتاجش يعني شي تعب ولا كتاخد شي مجهود يعني كبير. يعني انا كنوريكم الطريقة، نتوما يمكن لكم يعني ديروا بغراز، يعني انا غير على حساب الوقت يعني داركني، نتوما ديروا بغراز ضيقة. نفس الشيء يعني كنخدمو يعني هادو تاني. بحال هكا ندير الجنب تنسالي. دابا غادي نثبت يعني الجناح التالي يجي قبالت موازي يعني مع الاول، بحال هكا. دابا بحال هكا يعني تخليو نفس المسافة اللي هنا جنب الحجرة من هنا، يعني تمشيو مع. راكم شفتوني درت القليل من اللاواط، يعني كتستمر خدمة لهاد المنوال حتى الاخير باش نوريكم الشكل النهائي. تخرج الفراشة ديالنا. يعني حاولت ما تبينوش الغراز بالنسبة للخدمة الفوق، يجيو مدفونين مزيان ومرتقين يعني بطريقة قريبة بعضياتهم. نتوما كتخدمو يعني الثوب يعني كيتجبد في المرمى باش ميعطيكمش داك الشكل ديال التكماش في الخدمة. الثوب رقيق وملس كيزحت.
دابا نمرو الجناح الاخير، صافي بهاد الطريقه نكونو سالين الفراشه ديالنا كما كتلاحظوا هكا. نرتقى انا وياكم. حاولوا نفس الحطه اللي حاطين فيها، يعني الجهه اللي قبالتها تحطوا فيها هاد الجهه المقابله، ما يجيش يعني الفرق. حاولوا تثبتوها يعني مزيان. كنتمنى الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم والفكره تكون يعني عجباتكم. ما تنساوش يعني ديروا الفيديو جيم. وبالنسبه للناس الجداد يعني مرحبا بهم في القناه، يشاركوا في القناه بابوني، يضغطوا الجرس باش يتوصلوا ديما بالجديد مع معلم زهير. وبهذا نكون ان شاء الله وصلنا لنهاية الفيديو، وهذا هو الشكل النهائي ديال الفراشة ديالنا كما كتشوفوا. يعني طلعت شي حاجة زوينة. نتوما كتراسيوها يعني في الشكل، يعني في الجهة اللي بغيتو تنزلوها فيها، على الصدر او يعني تحت الجلايل ولا في الكمام، كتجي على هذا الشكل. وبصحتكم وراحتكم وواشكم مبروكة، والى اللقاء.